السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد. كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وما ناقصكم خير وانتم كتشاهدوا الفيديو ديالي. وصفه اليوم هي خليه النحل اولا الشهده بواحد الشكل اللي زوين وجديد، غادي يعجبكم بزاف. ما نكثرش عليكم في الهضره، نخليكم مع المقادير وطريقه التحضير وفرجه ممتعه. وباش نحضروا هاد الشهده ديالنا غادي نحتاجوا 200 مليلتر من الحليب الدافي اولا كاس ديال العنبه عامر. غادي نضيفوا ليه 2 معالق كبار من الخميره الفوريه اولا خميره حبوب، يمكن لكم تستعملوا حتى الخميره المعجونه. وغادي نضيفوا 2 معالق كبار من السكر باش يسرعوا لينا التفاعل ديال الخميره ويذوبوها. وغادي نسمو ب7 غرام من الفانيلا، يمكن لكم تنسموا بقشور الحامض اذا كانوا متوفرين، حتى الفانيلا كيعطي مذاق زوين. وغادي نخلطوا المكونات مزيان حتى يتمزجوا. ونضيفوا واحد العلبه ديال الزبادي اولا دانون مسوس، كيعطي واحد القوام زوين الخليط. غادي نخلطوا المكونات ديالنا مزيان حتى يتخلطوا لينا. وغادي نبداو نضيفوا الطحين. بالنسبه للطحين غادي نحتاج 400 غرام اولا 4 ديال الكؤوس ديال العنبه. وكيف ما كتشوفوا الطحين ضروري نغربلوه باش نتخلصوا من التكتلات. بالنسبه للمقادير غادي نخلي لكم القياسات بالضبط في صندوق الوصف. وبعد ما غربلنا الطحين غادي نضيفوا الملحه. بالنسبه للملحه ضفت نص معلقه صغيره، يعني والملحه كتبقى على حسب الذوق، اذا بغيتوا الملحه غالبه زيدوا، واذا بغيتوا السكر غالب في الشهده زيدوا. انا كنديرها متوازنه، يعني هذا القياس هذا كيخليها ليا متوازنه، يعني ما حلوه ما مالحه. وغادي نضيفوا واحد المعلقه كبيره من الزبده. بالنسبه للزبده خرجتها قبل من الثلاجه باش تاخذ ليا الحراره ديال المطبخ، يعني ما تكونش بارده وما تكونش مذوبه، باش يسهل عليا نخدمها مع المكونات الاخرى. وغادي نبدا نعجن العجينه ديالي كيف ما كتشوفوا. يمكن لكم تستعملوا العجانه، انا استعملت اليد تتبرد الغديد. بعد ما جمعت العجينه ديالي غادي نغطيها بالبلاستيك الغذائي ونخليها تخمر لمده ديال واحد 30 دقيقه، وعلى حساب الجو، اذا كان الجو سخون خليوها فقط 15 دقيقه راها كتطلع. كيف ما كتشوفوا العجينه ديالنا بعد ما طلعات ودازت 30 دقيقه غادي نفرغها من داك الهواء. وغادي نقسمها ولا نقطعها. كيف ما كتشوفوا العجينه ديالي راها طريه، وكيف ما كتعرفوا راه اي عجينه طريه كتجي ديك الشهيوه ناجحه، يعني كل ما كانت العجينه طريه كتجي الشهيوه ديالنا ناجحه اكثر. غادي نبدا نقسم العجينه ديالي لشرائط، ومن بعد غنبداو نقسموها لكويرات صغار. بالنسبه للكويرات ديال هاد الشهده هادي خاصهم يكونوا صغار بزاف، ماشي بحال الشهده العاديه، يعني كيكونوا الكويرات ديالها متوسطين. يعني باش نحصلوا على هاد الحجم هذا اولا نحصلوا على هاد الشكل هذا ديال الشهده خاص الكويرات يكونوا صغار. بالنسبه للعدد غنعطيكم العدد، اذا كنتو بغيتو بنفس الشكل هذا اولا يمكن لكم تزيدوا اذا بغيتو الشهده كبر من هذه، ولكن هاد الشهده هذه راه الحجم ديالها عائلي وكبير، يعني احتاجيت 52 حبه بالضبط. يعني حاولوا ديروا 52 حبه. يمكن لكم تستعملوا الميزان، يمكن لكم ديروا عينكم ميزانكم، يعني انا ما احتاجيتش الميزان، حاولت ندير 52 حبه وبقيت تنقص من هذه ونزيد في هذه ونقص من هذه ونزيد في هذه حتى كملت 52 كره وبنفس الحجم، يعني راه تيبقى عينك ميزانك. وبنفس الطريقه غادي نبقى نكور الكويرات، وبنفس الشكل غادي نستمر حتى نكمل الكويرات ديالي كاملين نكورهم. وغادي نجيب الصفيحه ديال الفرن. كيف ما كتشوفوا انا غطيت هذوك الكرات، يعني دائما نغطيو الكرات ديالنا باش العجينه ديالنا ما تنشفش وما يضربهاش البرد وما تمرضش لينا مسكينه. غادي نبدا نشكل اشرطه بهذا الشكل هذا. بالنسبه للصفيحه ديال الفرن فرشها بورق الطبخ، يعني ماشي ضروري ورق الطبخ ولكن انا تنفضل نستعمله. غادي نبدا ندير الشريط الاول فيه 8 ديال الكرات، وحده شريط اخر فيه 8 ديال الكرات، يعني لو بغيتو بنفس الشكل وبنفس القياس. انا تنحاول نوضح لكم الطريقه وكنتمنى الطريقه تكون مفهومه. يعني كندير 2 اشرطه فيهم 8 الوسط، وكنبدا ندير شريط على جهه فيه 7 والجهه الاخرى فيها حتى هي 7، وكنبدا نقص غادي ونقص بالكره. يعني الكرات ما كيجوش بعد حدا بعضياتهم، يعني كيجيو مخالفين، يعني باش تعطيني داك الشكل زوين. وغادي نكمل بنفس الطريقه حتى نحصل اولا تنوصل لداك الشريط الاخير اللي تيكونوا فيه 5 ديال الكرات.
وكيف ما كتشوفوا هذا هو الشكل ديال الشهده ديالي. يعني الشهده كتجي مغايره، ما كتجيش بنفس الشكل ديال الشهده الاعتياديه او الدائريه. وبعد ما نكمل غادي نغطي الشهده ديالي مره اخرى ونخليها 10 ديال الدقائق، نغطيها بشي منديل ونخليها غير في المطبخ، نخليها واحد 10 دقائق حتى يطلعوا دوك الكويرات. ومن بعد غادي نجيب شويه ديال الحليب وغادي نبدا ندهن الكويرات ديالي. بالنسبه لي انا استعملت فقط الحليب، يمكن لكم تستعملوا حتى صفار البيض، ومن الاحسن تستعملوا صفار البيض مع الحليب. يعني صفار بيضه ضيفوها مع شويه ديال الحليب ودهنوا بها الكويرات، كتعطي واحد اللون احسن، يعني كتجي واحد التحميره زوينه في دوك الكويرات. انا ضفت غير الحليب وما عطانيش الصراحه اللون اللي بغيت. وبالنسبه للبياض ديال ديك البيضه ما تضيعوش اولا ما تلوحوش، ضيفوه في العجينه، يعني راه ما كيخسرها ما حتى شي حاجه، من الاحسن ما تضيعوش. وبنفس الطريقه غادي ندهن الكويرات ديالي كاملين حتى نكملهم، ونوضع الصفيحه ديالي في الفران. بالنسبه للفران درتو على حراره متوسطه، يعني طيبت الشهده ديالي على حراره متوسطه، يعني ما تنقصوش عليها العافيه بزاف وما تجهدوش العافيه في نفس الوقت. وهذا هو الشكل ديال الشهده ديالي بعد ما خرجتها من الفران. كيف ما كتشوفوا كتجي محمره. وراه سبق وذكرت لكم انه من الاحسن دهنوها بصفار البيض مع الحليب، يعني كتعطي واحد التحميره زوينه للشهده. وبعد ما بردات لي الشهده كيف ما كتشوفوا غادي نعسلها. بالنسبه لي انا استعملت العسل لانه الشهده كتبغي العسل الصراحه وكتجي زوينه بالعسل، من غير اللي كان تيفضل المربى اولا الكونفيتير من طبيعه الحال راه كيدهن به الشهده. غادي نكمل الشهده ديالي بالدهين ديال العسل حتى نكملها كامله، الكويرات كاملين ديال الشهده ندهنهم بالعسل. ومن بعد غادي نبدا نضيف شويه ديال الزنجلان. بالنسبه لهاد الزنجلان هذا حمصته شويه في المقله، يعني حمرته، يمكن لكم تحمروا في الفران راه غير شويه، يعني ديروا غير في شي مقيله بالزربه وغادي يتحمص ليكم اولا يتحمر. وغادي نبدا نوضعو بهذا الشكل هذا. وراه التزيين كيبقى اختياري وكيبقى كل واحد على حساب اللي بغى، يعني كاين اللي كيبغي يدير فيها كاوكاو اولا اللوز، يعني كيبقى داكشي اختياري وكل واحد والذوق ديالو، كل واحد وشنو عنده في البيت. يعني حنا كنحاولوا نخدموا بالموجود باش تطلع لينا الحاجه رخيصه. غادي نضيف شويه ديال العسل، انا الصراحه كيعجبني العسل يكون كتير. وهذا هو الشكل ديال الشهده ديالي بعد ما كملت ليها التسال. كتجي زوينه بزاف وتيجي المنظر ديالها زوين، يعني الا بغينا نغيروا الشكل من طبيعه الحال هذا الشكل هذا راه كيجي زوين بزاف، وكتجي خفيفه وكتجي قطنيه وهشيشه. وهذا هو الشكل ديالها باللي قطعتها. كيف ما كتشوفوا كتجي خفيفه. كنتمنى انها تنال اعجابكم وتجربوها، كتستحق التجربه. وما تنساوش ختكم من اعجاباتكم اقتراحاتكم وتعاليقكم. واذا كنتوا اول مره كتشوفوا القناه ضغطوا على زر الاشتراك وفعلوا الجرس باش يبقى يوصلكم كل جديد، ومع فيديو جاي ان شاء الله.